فكانت تفتح لي باب القفص. من عمري ضاعت فرص، احكي لك اني قصص ما مرت الانسان. طيراني اهوى السما ومتعلق بالسجان، لا يحن هو علي لا طاير وخلصان. حبيته اني بوفا مسجون خلاني، تحملت كل قسوته انه بخف جنحاني. وشلون يبوس السما الما يمتلك جنحان، ومنين اطير بعد ومقفله البيبان. اذا افتح لي باب القفص، افتح لي باب القفص، لو انت مثلي صرت مسجون ما خليك، كان اخذ من العمر وانطيك. تدري انت بيك ايش كثر، بيك ايش كثر والهان، ايش كثر؟ قد السماء والارض والشجر والاغصان. الله.